je lui pose la question, puisque lui, il a plus d'expérience que nous dans le domaine du solaire. Donc, c'est un installateur et un connaisseur du domaine qui travaille dans le domaine du solaire depuis, je crois, 2006. قبل من 2016 je crois. شمن عام بديتي بوجنا في السولار؟ 2017. 2017, donc depuis 2017. C'est un doctorant aussi, il prépare son doctorat dans le domaine du solaire. Donc, il a assez de connaissances et de bagages techniques et scientifiques et aussi commercial. Donc, c'est un bon connaisseur du marché. Et on lui pose la question, نطرح عليه السؤال شنو هما المشاكل اللي كيعاني منهم دابا الدومين ديال السولار في المغرب. علاش هاد الدومين هذا مرون سورتو هاد لي دو ديرنيير زاني ولا مخربق بزاف ولاو فيه بزاف ديال المشاكل لي سوسيتي كيلقاو بزاف ديال العراقيل. دونك quels sont les problèmes principaux de quelle l'activité ديال la vente de solutions solaires. donc elle souffre de beaucoup de problèmes. شنو هما هاد المشاكل بالنسبه لك؟ علاش كنخلط عربيه وفرنسي حيت معنا واحد لو بارتيسيبون افريكان نو بارل كو الفرونسي مي ماشي مشكل انت غير زقم بالدارجه انا من بعد غادي نترجم ليه. السلام عليكم. ميرسي مسي عمر دكتور عمر على l'invitation. ديزولي اون روتار جيت في الاخر دونك لا بريزونطاسيون سمعت فيها الاخر داك لي بروبليماتيك هو ليسونسيال. حنا بدينا الديسكسيون بلي بروبليم. هضرنا شويه على بور لي بارتيسيبون دوينا على كومون établir ان دوفي كومون شوازير لا مارج بينيفيس شنو هما الحوايج اللي خصك ترد لهم البال ملي كتكريا لا سوسيتي ديالك ديال اون طونك انستالاتور سولير شنو الحوايج اللي خصك تعرف وهذا. دونك عطيناهم كيلكو كونساي الا كانوا غادي يدخلوا لهذا الدومين ديال السولير اون طونك انستالاتور. ولكن سورتو بغينا نوضحوا لهم شنو هما المشاكل والعراقيل اللي ولاو في المارشي ديال السولير دابا في المغرب. تخلطات القضيه ولا بزاف ديال الروينه. بغينا نوضحوا هادشي للناس لي بارتيسيبون وحتى لي كليون اللي كيفكروا انهم ينستاليو السولير وهذا مناش خصهم يردوا البال. سي عمر لا بليبار ديال الناس لي بارتيسيبون واش دي ستوديون ولا هما لا ماجوريتي دي ستوديون وي مزيان دونك سي بون. دونك هادشي هذه هي النقطه اللي فهمتي مهمه باش غنبدا لي بروبليم اللي كيوقعوا في الدومين ديال السولير. اول حاجه قبل ما نهضر على فهمتي لي بري وفهمتي لي بروبليم ديال لونغاجمون مع لي سوسيتي. اول حاجه فهمتي لي كومبيتون ما كاينينش باش نكونوا واضحين. وي لا بليبار ديال الناس اللي داخلين الدومين ديال السولير كتلقاهم فهمتي غير افواغ مع الدومين. بحال ما كنقولش بان واحد فهمتي كندير واحد الميتي في الاخر لقى راسو بان داك الميتي فهمتي مابقاش موكله وباغي يدوز واحد الاوتر ميتي ماشي مشكل. ولكن ما يدخلش لواحد الدومين فهمتي غير فقط غير باش يدخل باش يدير فلوس. لان الخبره هي الاساس. وانا كنقول لي زيتيديون علاش سولت واش دي زيتيديون اللي كاينين في لا فورماسيون نتوما عندكم واحد لافونتاج. انا الحمد لله فهمتي عندكم لو سافوار فير في لا بارتي تيوري. دونك تيوريكمون كتكونوا مزيانين ولكن راه فهمتي في لا بارتي براتيك راه فهمتي لا بليبار ديال فهمتي لي زونيفرسيتي ماروكان راه فهمتي كاتاستروف. لا كاين تي بي لي تي بي ما كاينينش ماتيريال انديسبونيبل فهمتي في لي لابون. دونك اون فوا كتاخذ ديبلوم ديالك تنزل لو مارشي كتلقى راسك بريسك نول. دونك اش خاصني ندير انايا كوم ايتيديون باش ندخل لواحد الدومين فهمتي نكون انايا فهمتي باغمي لي ليدر. راه الا ما كنتيش غتدخل الدومين ديال السولير وتكون باغمي لي ليدر في الدومين قبل ما تدخل ماشي بالضروره في السولير. كنهضر على السولير لانني خدام فيه مع السي عمر فهمتي ولا بليبار ديال الناس. راه دابا ملي كتسمع فهمتي عمر القدميري في السولير راه عارف راه واحد خينا واحد فهمتي راه كاين في سلا معروف راه كان في الانسياس مشى لسلا. دونك فهمتي الا ما كنتيش غدير لو نون ديالك في لو مارشي قبل ما فهمتي جو بونس انك غتكون ليميتي. ثاني حاجه نتوما كوم دي ستوديون
شتي ما حدك باقي فهمتي. انا كنقول لها فهمتي كاع اللي كيدوزو عندي لو ستاج ديال البي اف او كنقول لهم شتي ما حدك باقي فهمتي كتدفع سميتو السي في ديالك لي زونتربريز، عرف راسك بانك باقي ما وصلتيش ليكسبيرتيز. هذه فهمتي دخلوها لدماغكم مزيان فهمتي، وفكروا ما زيدش. ما حد باقي فهمتي كتدفع السي ديالك لي زونتربريز دونك راه ماشي اكسبيرتيز. وامتى كتكون اكسبير؟ هي اللحظه فاش كيوليو لي سوسيتي كيقلبوا عليك انت. وهنايا فهمتي هنايا الاكسبيريونس ديالك خاصك تستغل البيريود ديال الستاج لو ماكسيموم تستغل البيريود ديال الستاج باش كتاخذ واحد الاكسبيريونس اللي كتخليك ان لو نون ديالك فهمتي يتعرف في المارشي. كوم سا ما غاديش تحتاج اصلا انت داك السي في ديالك تدفعو. كيولي لي زونتربريز كيقلبوا على لي زيكسبير. راه دابا لي سوسيتي اللي في السولير في الدومين ديال زينيرجي رونوفلابل راه فهمتي يدخلوا لي زانونس. فهمتي انا لاباج ديالي شاك جور كنلوح دي زانونس فهمتي تقريبا واحد 3 انونس. الناس كيقلبوا على لي زيكسبير في السولير، سواء في البارتي مانتونونس، بارتي انستالاسيون، البارتي ديال لي زيتود، كونسيبسيون. دونك الا كنهضروا على المشاكل ديال الدومين ديال السولير، اول مشكل كاين هي ما كايناش ليكسبيريونس، ما كايناش. دونك واحد كياخذ ديبلوم ديالو كيتخرج كيبغي يتخلص ب 8000 درهم 10000 درهم فهمتي. فينالمون فهمتي ما كاين حتى بروجي واحد ما كيقدر ما كنقول حنايا بروجي واحد ما كيعرفش يجيري. دونك اول حاجه قبل ما فهمتي ما نكريتيكيو في الدومين ديال السولير خاصكم نتوما تكونوا بارمي فهمتي لي زيكسبير في الدومين ديال السولير. تعرفوا ديروا ليتود، تعرفوا ديروا الشوا ديال الماتيريال، تعرفوا فهمتي تديروا لا كومباريزون اونتر لي فهمتي الماتيريال. هاد الماتيريال ديال فهمتي ديال لوروب مع ديال الشينوا مع ديال فهمتي مع شي قاره ما عرفت كاع فين جايبينو. كاين بروبليماتيك فهمتي بروبليماتيك او نيفو ديال لي تيكيت غادي فهمتي غادي نديطايا مزيان. ثاني بروبليم واللي غادي نركز عليه هو البروبليم ديال لامبورطاسيون. دابا فهمتي لي سوسيتي كان وقع مشكل في الدومين ديال السولير. اسبيرون بعدا واخا كورونا فهمتي كنقولوا بان راه دات بروبليم او نيفو ديال ايكونوميك ديال الناس بزاف تضرروا، ولكن راه فهمتي راه رجعات لورغانيزاسيون ديال الدومين سورتو الدومين ديال السولير. راه كان اللي فاق تكون عنده واحد 10 مليون ولا 20 مليون كيمشي يطلع للصين يمشي يقلب على شي دار تما وياخذ لي بانو ويتم دخلها مارس. وماشي هذا هو البروبليم انه كيمشي فهمتي كيمشي لاقرب مكتبه كيدير التيكتاج ديال لي بانو كيلصق فيه لا مارك اللي هي فهمتي انترناسيونال معروفه بلا كاليتي ديالها. كيولي فهمتي الدومين ها لا كاليتي ديسپونيبل مي لا بليبار كيشريو موفيز كاليتي اللي هي مزوره فهمتي. كيقول لك لو كليون راه البانو انت فهمتي باغ اكزومبل كتهضر على تيسلا، كتهضر على جينكو، كتهضر على رايزر، كتهضر على هادو اللي فهمتي السوسيتي اللي هو او نيفو انترناسيونال معروفين بلا كاليتي ديالهم. ولكن ملي كيجي واحد كيدور في الدوره فهمتي يتقضى لي تيكيت ويسقى في بانو ديال 500 درهم، دونك كيولي فهمتي كيولي لو كليون فينال كيقول لك شوف لا ديفيرونس بين البانو ديالك ميم بانو. لو كليون فينال راه ما كيقولش لك هو راه كاين لا ديفيرونس اونتر لي بانو، وكيقول لك اونتر فهمتي كاين لا ديفيرونس في لو بري ماشي لا ديفيرونس في لا كاليتي. وهذا هو فهمتي هذا مشكل وقعنا فيه فهمتي من هي لا كتكون بادي في الدومين ما كتكونش عارف لان كتكون ليكسبيريونس. نهضر عاوتاني على ليكسبيريونس فهمتي كتكون قليله. انا وقعت لي في ديزانستالاسيون كنت خدمت دي بانو فوتوفولتايك اللي هما الحلقه الاهم في لو سيستيم سولير. ركبنا تقريبا عام ونص فهمتي شي شعلات فيه العافيه فهمتي شي فهمتي الروندمون ديالو نقص. دونك تعرفنا فهمتي لا كاليتي المارشي راه لا موفيز كاليتي راه دايره في المارشي. دونك هادشي علاش فهمتي خاصكم اول حاجه كتبغي انت في الدومين ديال كونسلطاسيون ديال اونتربريز اللي ديجا كونفيونس وعندها فهمتي ليكسبيرتيز في الدومين. سينو السي بوجمع نطرح عليك واحد لا كيسيون. حيت قبيله كنا كندويو مع الناس معنا لي بارتيسيبون قلت لهم بان لا كونكورونس في الدومين ديال السولير قاصحه. علاش؟ لانه كتلقى ديزانستالاتور كلونديستان
اللي ما كما قلتي ما عندهمش لا كومبيتونس وما عندهمش يتلقاه ما عندوش حتى سوسيتي كاع، يعني خدام غير هكا لراسو. كيبروبوزيو دي دوفي اللي رخاص بزاف. كتجي انت كشركه اللي غادي تعطي لو كليون ان دوفي مقاد، غادي تعطيه لي غارونتي، غادي دير معاه ان كونطرا دو غارونتي، بروبابلومون غاتاسوري ليه ان سيرفيس ابري فونت. الدوفي ديالك ما غاديش الا قارنا مع الدوفي ديال الاخر الانستالاتور كلونديستان، غادي تلقى بان فايتو بزاف. ولو كليون في المغرب من ضمن المشاكل اللي كاينين هو ان للاسف الاغلبيه ديال الزبناء كياخذوا الثمن هو المعيار الاولاني باش يختار ما بين جوج ديال لي بروبوزيسيون ولا جوج ديال لي سوليسيون اللي طرحوا عليه. كيفاش باش كتفسرها؟ كيفاش دابا هذا عاطي دوفي مثلا ديال اون انستالاسيون ب 20000 درهم ولا 18000 درهم ديال البومباج، وانت عاطي دوفي ديال 3 المليون ديال 30000 درهم؟ كي جاي علاش؟ شنو التفسير ديال هذا الفرق الكبير في الثمن؟ انا نعطيك الفرق دابا انت فهمتي، انت دكتور سي عمر فهمتي، انت فهمتي بليسبري ديالك انت قاري فهمتي، قاري الدومين ديال الالكترونيك والالكتريسيتي، كتعرف بان لا بروتيكسيون راهي اوبليغاتوار. وي سي ان بو عقل فهمتي، عقلك ما يعطيكش انك دير اون انستالاسيون سون بروتيكسيون. دي سي والا سي واحد اخر راه غادي يجي يعطيها ان دوفي ما فيهش لا بروتيكسيون دي سي، ما فيهش لا بروتيكسيون ا سي، فهمتي، وإلا دار لي شي بروتيكسيون كيدير ليه فهمتي لي فهمتي لي ديجاكتور ولا لي فيزيبل كيديرهم ا سي، او ليو يدير فهمتي لي فيزيبل ولا لي بارافودر ولا لي ديجاكتور دي سي. دونك هنا واحد 3000 ولا 4000 كيربحها هو غير غير في لا لابارتي بروتيكسيون. باقي كاع ما درنا والو على بارتي بروتيكسيون، لان الكليون فينال ما عارفش، الكليون فينال ما عارف ولا لا دي سي ولا الاسي، هو كيعرف اون انستالاسيون سولير صغا انستالي صافي راه خدامه، ولكن ماشي على خدامه، راه خدامه عندك 25 ديال لا غارونتي، خصك تبقى خدامه او موان بعد واحد 15 هذه الاولى. ثاني حاجه كاين بروبليم في لي بانو. دابا ايماجين كنهضر على قبل من كورونا من كوفيد، كاين دي بانو فوتوفولتايك باغ اكزومبل، كتقول مثلا تيسلا، كتقول جينكو، كتقول فهمتي لي مارك اللي هما معروفين او نيفو انترناسيونال، كتلقى انت كتاخذهم ب 950 درهم 980 درهم، في حين ان واحد مشى لاشين دخل بانو ب 500 درهم، ماشي شغل هو في لا كاليتي ديال الالومنيوم، لا كاليتي ديال الزاج ديالو، لا كاليتي ديال لي سيلول، او نيفو ديال المونتاج اللي فهمتي غير لي كونيكتور كيكونوا موفيز كونيكتور، الكابل كتلقى الكابل شي يفو كتجر الكابل تحيد من بلاصه، البوات جونكسيون كتانستاليها كطيح البوات جونكسيون. دونك هنا او واحد 100 درهم ولا 150 درهم ربحها هو في البانو، فاش في لا كاليتي ديالو، لا كاليتي ديال البانو ناقصه. دونك انت الا كنت غتعطي واحد 20 بانو، الا ضربتيه فوا تقريبا واحد 100 درهم، شنو هي عرفتي شحال هذه 20 بانو فوا 100 درهم؟ دونك 2000 درهم 2000 درهم عاوتاني تحيدات من لي بانو. دونك ملي كتجي تشوف السيبور عاوتاني، السيبور انت كدير السيبور افيك دي فهمتي دي اكسيسوار اللي هما ترو شير فهمتي باش يكون داكشي بلي نورم ديالو. واحد اخر غادي يمشي يتقدى الكورنير، غادي يقطعوه فهمتي، غادي يسبغوا، غادي يمشي انستالي. دونك هنا كيربح هو واحد 3000 درهم. دونك الا جيت تشوف واحد 20000 واحد 15000 درهم ديال لا ديفيرونس اونتر اليانتا وواحد لانستالاسيون، واحد لانستالاتور اخر، في الاخر يقول لك راه لو دوفي ديالك انت فهمتي لي ترو شير، ماشي ترو شير نو، لا كاليتي ديال لانستالاسيون، لا كاليتي ديال لانستالاسيون ديالك انت ماشي هي لا كاليتي ديال لانستالاسيون ديال واحد اخر. كاينين ديك اليوم اللي هما فهمتي، اللي هما فهمتي عندهم لا كونسيونس، راه عارفين بان راه كاين لا ديفيرونس بين واحد بين واحد كيخدم بلي نورم وبين واحد ما كيخدمش. مي لا بليبار سورتو الفلاحه ما كيفهمش، لان كتعرفوا ان لا بليبار ديال الفلاحه مساكن ما قاريينش، دونك هو كيعرف فهمتي غير لانستالاسيون فهمتي يطلع الماء وصافي، ما كيفكرش هو في لا بروتيكسيون، ما كيفكرش هو في لا كاليتي ديال لي بان بان راه عاطي فلوسو، راه عنده 25 ديال وحتى اللي عارف كاع راه كيدوخوه، يعني راه هما عاوتاني عندهم لي تكنيك باش كيقنعوا الواحد بان راه حتى هو غادي يدير ليه لا بروتيكسيون، غيخدم ليه بالبانو ديال المانيا وغادي يدير ليه الفارياتور ما عرف ديال من بلاد، راه عندهم حتى هما لي تكنيك باش كيدوخوا الواحد. لان الا بغيتي
ما دارش بك في الدومين السولار، وراه خصك ماشي تكون ما يمكنش تكون فلاح، خصك تكون خدمتي في الدومين السولار نيت واحد العامين ولا 3 سنين، عاد تعلم كاع لي تكنيك ولا زاستيوس باش ما دارش بك. ولكن لا بالنسبه للفلاح ولا بالنسبه لميم ان كليون اللي في ساكن في المدينه وبغا يدير انستالاسيون اون جريد، ولا واحد اخر اللي عنده فيلا على البحر وبغا يدير انستالاسيون اوف جريد، سي ديفيسيل دو ديتيكتي فين هو بعدا لو بون انستالاتور، وشنو هو لو بون ماتيريال، وشنو هو لو ماتيريال دو كاليتي. دونك دابا بالنسبه ليك نتايا، الا دوينا على الكليون، راه الكليون كان بالنسبه لي انا كان قاري ولا ما قاريش كيف كيف. شنو هما الحوايج اللي يقدر يقول بان هاد الشركه، حنا دابا ماشي الهدف ديالنا لا نديروا الاشهار لا لراسنا ولا لتا واحد، المهم الكليون سورتو يوعى كيفاش يختار السيد اللي غيتعامل معاه، واخا ما يقولش عنده كاع حتى شركه، راه كاين اللي ما عندوش سوسيتي وكيخدم ومعقول وكيخدم بماتيريال مزيان، وكاين اللي عنده سوسيتي ومعروفه ومشهوره وشفار. دونك القضيه ديال السوسيتي عاوتاني راه شويه ريلاتيف. دونك الكليان كيفاش يقدر يحمي راسو من النصب، يا اما النصب يعني في الماتيريال او لا حتى في الكاليتي ديال الانستالاسيون. شنو الحوايج اللي خصو يرد لهم البال؟ انا بعدا كان فهمتي، انا كنعتقد بان دابا الحمد لله راه فهمتي لا بليبار ديال فهمتي ديال الناس في المغرب كلهم عندهم فهمتي، عندهم مواقع التواصل الاجتماعي، وكتلقى لي سوسيتي اللي هما كيخدموا راه كتلقى فهمتي لي باج الفيسبوك ديالهم، لينكدين فهمتي فهمتي لاكسي لي سيت ديالهم معروفين. دونك اون فوا كتدخل لي باج ديال لي سوسيتي كتبان لك فهمتي لا ناتور ديال الخدمه الخدمه ديالهم. ديالهم، كتبان لك لان شاك سوسيتي كدير اون انستالاسيون فهمتي كدير بيت رابور، ها كيفاش فهمتي كيفاش درت لانستالاسيون، ها السيبور اللي درت، ها لي بانو اللي استعملت، ها فهمتي لي فارياتور ولا لي زوندولور اللي استعملت، لي زارموار كيفاش مكابلين، كيبان لك عاوتاني واحد لانستالاسيون اخرى في واحد لاباج اخرى كيبان لك كيفاش دار. دونك هذا المعيار الاول. ثاني حاجه كاين دي زانستالاسيون اللي ديجا فهمتي داروا، الى بوسيبل ان لو كليون يمشي واحد فهمتي اون انستالاسيون يدير اون بتيت فيزيت لشي انستالاسيون اللي ديجا انت درتيها، هنا كيعرف كيسول السيد، كيبان ليه كيقول ليه هذا السيد راه معقول ولا ماشي معقول، داكشي اللي دار معاه في الدوفي واش لقاه في الانستالاسيون ولا نو. هذيك لا كاليتي ديال الانستالاسيون واش ديجا خدامه، كتلقى انت واحد 5 انت ديال الانستالاسيون في الاخر كتكون خدامه، الروندمون باقي كيعطيك تقريبا واحد 80 10%. دونك انا كتعرف بان لو شوا ديال الماتيريال راه خدام، لو سافوار فير فهمتي السيرفيس ابري فونت. حنا ما كنقولش بان لي زانستالاسيون اللي كدير كلهم ما كيوقعش فيهم بروبليم، اي على انستالاتور لا بان شي حاجه عاديه، ما يمكنش شي انستالاسيون غادي قليل فين غتخرج لك انستالاسيون بارفيت ما فيهاش لي بان كاع. مازال في البومباج وفي الانجيكسيون لي بان قلال، ولكن سورتو في الاوف جريد ولي بريد كيكونوا مره دي بان دي انترفونسيون اللي كيداروا مره. وعلى هذا الشيء كنقولوا بان لا سوسيتي اللي كتبروبوزي ان دوفي في لي نورم مقاد، راه كتاخذ بعين الاعتبار بان غتبقى على اتصال بداك الكليون، ولا تطرح له شي مشكل ولا شي حاجه راه غادي ديبلاصاو عنده وغيحلوا له المشكل، كسا في لا دوري اللي باقي عنده فيها الماتيريال في لا غارونتي، ولا ميم في لا بيريود اللي يخرج من الغارونتي. ولكن واحد اللي باع لك الماتيريال بثمن ورابح معك فيه 20 درهم، راه ما تخيلش بان هذاك ملي غتعيط له مورا ما يوقع مشكل غادي يجي عندك. سي فري. دونك فهمتي، دونك لو فهمتي لو كليون خصو بان راه الماتيريال راه فهمتي راه فهمتي سامبل ان يوقع فيه بروبليم، لانك ماشي انت اللي كدير فهمتي لا برودكسيون. هذه الاولى. ثاني حاجه معروف الالكترونيك راه كل هي راه فهمتي واخا تكون لا كاليتي ديال البرودوي فهمتي معروفه، فهمتي بارفوا كيكون فيها بروبليم او نيفو ديال فهمتي ديال لي كارت الكترونيك، ولا او نيفو فهمتي يقدر يكون بروبليم فهمتي اكسترن، كيوقع بروبليم اكسترن وكيأثر على الماتيريال. دونك فهمتي هذيك شي حاجه عاديه. واش كاين واش سيرفيس ابري فونت عند لا سوسيتي اللي ديسپونيبل ولا لا. دونك هنا فهمتي انا خاصنا فهمتي يكون عندنا واحد فهمتي سيرفيس ابري فونت اللي هو فهمتي يكون مزيان باش كومسا كتكسب لو كليون. ثالث حاجه اللي نقدر فهمتي يعني نبهكم ليها هي اللي بغى يدير لامبورطاسيون او اللي بغى يدير لو شوا ديال الماتيريال اللي ياخذها من المغرب، اتونسيون للتزوير. راه قلنا لي تيكيت كيزوروهم. ثاني حاجه لي سيرتيفيكا، راه كنت في لا فورماسيون اللي كانت ديجا دارها السي عمر، راه كنت شارك ليها. راه بارفو كتلقاو لي سيرتيفيكا مزورين، فهمتي راه الا شار لكم السي عمر لي سيرتيفيكا ديال
ديال لي بانو، كاين سيرتيفيكا اوروبيان، كاين داك تشوف ديال المانيا فهمتي. بزاف ديال لي سيرتيفيكا ديال لي بانو كيعطيوهم فهمتي لي لابو اللي هما معروفين او نيفو انترناسيونال، اللي الشينوا معروفين بسميتو ما كنعمموش بطبيعه الحال. ولكن فهمتي واحد العادات ديال السوسيتي في الشينوا راه ما عندهمش فهمتي، عندهمش الاخلاق ديال البيزنس. راه البيزنس كتمشي عندهم تقول لهم فهمتي جيب لي واحد البانو فوتوفولتايك بهاد لي نورم بهاد لو بري اللي خاصني نبيع في المغرب، كيصاوبوا لك لو برودوي بهذاك لي نورم اللي انت درتي معاهم، ماشي شغل ينقصوا لك في لاكاليتي، المهم خاصهم يبيعوا لك. وهذا فهمتي هذا الشيء هو اللي دار واحد المشكل في المارشي، ان لاكاليتي فهمتي نزلات في لي بانو فوتوفولتايك. راه فهمتي بارفوا سيرتيفيكا اوروبيان سي او كتلقاو في لي بانو فوتوفولتايك. الا كان السي عمر عنده شي فوتو راه كنبارطاجيها في لاباج ديالو، كتلقاو سيرتيفيكا اوروبيان سي او، يعني سي فهمتي يعني ملاصقه مع الاو، سيرتيفيكا اوروبيان. لي شينوا كتلقاهم فهمتي كاتبين في لي بانو فوتوفولتايك ديالهم حتى هما سي او. انت فهمتي كوم ديبيتون في الدومين كتقول ما كاينش فرق بيناتهم، كاين واحد ليسباس فرق بيناتهم. سي غيان فهمتي جو بونس واقيلا غير فهمتي او نيفو ديال الفخاب ديال السي او دار لهم ليسباس ولا تحيد. مي نو لي شينوا فهمتي ما عندهمش هما القضيه ديال حق لا راه نسيت هذيك سي او افيك اسباس كتعني تشاينا اكسبورت. تخيل انت ملي كتمشي ترفع عليهم دعوه كيقول لك شوف حنا راه السي او راه تشاينا اكسبورت ماشي سيرتيفيك اوروبيان. دونك هنا كتعرف بان راه كاين التحايل او نيفو ديال لي سيرتيفيكا. كاين ثاني حاجه في سميتو في لي نو باغ اكزومبل كتلقى نعطيكم غير اكزومبل في المارشي. كاين دابا الفارياتور انفيت اي ان في تي، هذا فهمتي معروف اون مارك اللي معروفه في المارشي فهمتي تقريبا من اقدم لي فارياتور بالميتسوبيشي اللي تانستالو في المغرب، لي فارياتور سولير. مؤخرا فهمتي شي واحد طلع لاشين فهمتي دار فهمتي زور لو نو ولا مدخلو بانفيت اي ان في اي تي او. دونك فهمتي جاي مطبوعه انفيت باش تبيعها فهمتي لي زانستالاتور ولا لي كليون فينال على اساس انها انفيت، لان الانفيت دايره لو نو ديالها في المارشي. دونك هنا كتعرف واحد فهمتي واحد التزوير. مالوغوزمون ما كاينش واحد المراقبه او نيفو ديال لا دوان. نورمالمون في لا دوان خاصهم يكون هادشي مراقب، سواء في لي بانو فوتوفولتايك سواء في لي فارياتور. لي فهمتي لي زامبورتاتور تا هما فهمتي مالوغوزمون فهمتي ما كيحترموش هاد ما كنعممش بيان سور. انا كنهضر على فهمتي اللي كيهمو غير الربح، ما كيهموش لا كاليتي، ما كيهموش ليماج ديال الدومين. كنهضر على اللي كيمشي فهمتي يشد الطياره يمشي لاشين يدير لا كوموند ويتسنى يجي يبدا يبيع فيها. دونك هادي فهمتي هادو مالوغوزمون ما كيحترموش ديك المعايير ديال الجوده. انت باغي تدخل واحد لا مارك ديالك، دخل واحد لا مارك ديالك ومشي ما ديرش التحايل، سميها انت لا مارك ديالك بلو نو ديال لونتربريز ديالك وبيعها في المارشي. الا كانت بون كاليتي ديك غادير لو نو ديالها في المارشي، كما كيديروا واحد لا بليبار ديال لي زانستالاتور ولا ديال فهمتي ديال لي زامبورتاتور كي امبورتي اون مارك كيزيد كيديرها بلو نو ديالو فهمتي كيخدم عليها وكدير لو نو ديالها. دونك هادي فهمتي هادي بارمي لي فهمتي لي بروبليم اللي كيوقعوا في المارشي. اسبيرو انكم نتوما فهمتي كوم دي ستوديون يلاه بادين في الدومين انكم تخدموا بلي نورم وتحاولوا انكم ديروا لو نو ديالكم في المارشي فهمتي بشي حاجه اللي هي بوزيتيف ماشي نيجاتيف، باش تعاونوا الدومين يطلع النيفو ديالو. وكونوا على يقين. راه قلت لكم الا بازتي على ليكسبيرتيز وخدمتي مزيان على فهمتي على لو نو ديالك انه يدور في المارشي كوم اكسبير، راه فهمتي راه الخدمه سواء غدير البروج ديالك سواء انك كتخدم مع دي زونتربريز غتلقى فهمتي فاسيل لانتيغراسيون في لو مارشي. مي الا انت وهذا اون بارلون ديال يعني ندخل لو موند ديال لي زونتربريز. معنا واحد لو كا تيبيك، واحد تكنيكو كوميرسيال من عند هيليون نيت ايوب ديوان. دونك ايوب ديوان دخل هيليون في لا فان ديال 2019، كان داير غير ان موا دو ستاج
Après, il a été intégré dans la société en tant que technico-commercial. في هذيك لا بيريود هو كان عنده كان ديبلومي دون ليسونس اون فيزيك فوندامونتال دو لا فاكولتي دي سيونس دو غابا. وابري بدا كيدير الماستر ديالو نيت في لا ميم فاكولتي. ولكن بغينا نسولو ايوب على هذا الباساج من لو موند ولا من لو ستاتيو ايتوديون اللي عاد مخرج من الكليه بهذاك لو سافوار فير اللي عطاتو الكليه واللي كنا حتى حنا راه تخرجنا منها وعارفين شنو كاين. ولكن بغينا الناس اللي باقيين كيقراو واللي باقيين كيدوزو لا فورماسيون ديالهم تكون عندهم واحد الفكره واضحه على هذاك لو سافوار فير اللي كتاخذ في الجامعه او في مدرسه المهندسين او في معهد ديال التكوين، اشنو علاقته بالدومين ديال الخدمه، واش كيعاونك افيكتيفمون، واش كاين شي حوايج اخرين خصك تعاون بهم راسك قبل ما تونجاجا في ان بوست ديال التكنيكو كوميرسيال ولا ديال التكنيك ولا ديال كوميرسيال بور في اون سوسيتي ديال السولير ولا ديال اوتر دومين. نبغيو ايوب يعاود لنا شويه على الاكسبيريونس ديالو لو باساج ديالو من هاد ما بين هاد لي دو موند. سي عمر، وي غير واحد الاضافه بسيطه ونعطي الكلمه للسي ايوب. هي هاد فهاد لابارتي هادي ديال لي زيتيديون، فهمتي انا عندي تقريبا واحد 5 ديال لي ستاجير في البي اف او. ايه عرفتي راه جبتهم والبارح، فهمتي راه صافي عييت ما نصبر مي والله لا كاتاستروف والله الا فريمون ما عرفتش واش انت كنت تعاني هذا البروبليم هذا. انا ملي كيجي عندي واحد لو ستاجير فهمتي كنحاول انا نتفورمي باش ينزل للدومين يخدم ياك. هذا هو فهمتي هذا الاسبري اللي كنفهم انايا. هو انا متفق معك. هذيك القضيه ديال ان لي فورماسيون مالوروزمون في المغرب يا في الجامعه، يعني هي في لا فاكولتي او في لي زيكول دانجينيور او في لي انستيتيو، كيكون فيها واحد الساتوراسيون بالتيوريك و تري بو دو براتيك. وحتى ديك لا براتيك اللي كدار كتكون تري زيلواني ديال شنو كاين في الواقع، شنو كاين في الريال، شنو كاين في الموند بروفيسيونال، تري زيلواني. و ما بنياش على دي زيتود على المارشي شنو فيه ريالمون. راه هذا الشيء راه كنشوفوه حتى في لي مارشي بوبليك، لي زابيل دوفر اللي كدير الدوله باش تكتب ان مارشي ان سي بي اس ديال ان مارشي بوبليك ديال اون انستالاسيون سولير. راه دوك لي كونديسيون دوك لي كلوز وداك الشيء اللي كدير ديك الديسكريبسيون، بعض المرات كتلقى دي ديسكريبسيون دي سي بي اس لا علاقه مع الواقع، ما عندهم حتى علاقه مع الواقع، ايرياليزابل. علاش؟ لان داك السيد اللي ريديجا داك الشيء راه قاري عليه ربما غير في جوجل ولا قاري غير التيوري ديالو، ما عارفش ريالمون شنو كاين في المارشي. سي فري لا ماجوريتي ديال لي لوريا ديال لي انستيتيو ديالنا ناقصين بزاف في لا براتيك. ولكن سي لو رول، انا كنشوف بان سي لو رول ديال لي زونتربريز على حساب لا كاباسيتي داكوي ديالهم، انهم منين كيجيو عندهم دي ستاجير، وانا كنقولها ديما بهاد لا فاصون هادي، ما يعطيهمش يصاوبوا اتاي ويتسخروا وداك الشيء ما صالحش. يجي عندك ان ستاجير يعطيه يخدم سورتو، علموا الحرفه، علموا لا بارتي براتيك، عطيه لوتيجاج، صيفطوا لي انستالاسيون، يتعلم التكنيك. داكشي اللي ما تعلموش في لافاك هو اللي غادي، هو نورمالمون اللي خصك تعلمو ليه انت. اما باش تجيبو تجلسو قدام بيسي وتعطيه ان لوجيسيال دو سيميلاسيون تقول ليه دير لي ان رابور ولا شي حاجه بحال هكا، انا بالنسبه لي ما كتفيدوش، ما غيتعلم من عندك حتى حاجه. خصو يتعلم من عندك سورتو لا براتيك الحرفه، وخصو يتعلم منك شويه ديال الكوميرسيال، كيفاش يصاوب دوفي، كيفاش يدوي مع كليان، كيفاش. دونك هادشي هو اللي مهم. اما باش غادي تبقى معاه في لي زيكواسيون ولي كورب وداك التخربيق، هذاك الشيء راه هو ديجا ساتوري منه فاش كان كيقرا. ماشي الدور ديالك انك تكمل معاه في لا ميم شوز. دونك الا كان ايوب كيسمعنا، جو باس لا بارول سي ايوب ديوان. ما عرف كاع واش باقي معنا ولا خرج. ها هو الى اون تران دو سو كونيكتي. سي ايوب واش كتسمعنا؟ سي ايوب واش كتسمعنا؟
دابا حنا كنسمعوك شويه. تسمعوني دابا كنسمعوك ولكن وحدك الصداع. هذا هو الصداع. المهم انا غنحاول ندوي دابا كنسمعوك صافي، غير دوي كنسمعوك، ماشي مشكل الصداع. سمعتي بعدا السؤال ولا ما سمعتيش؟ سمعتي السؤال ولا ما سمعتيش؟ سمعت بعض الاسئله ولكن غندمجهم بعضهم ثم غنجاوب جواب واحد. يلا. قلتي الباساج ما بين لي تيدي وانت من الستاجير ولا؟ اييه. دونك حنا في المغرب بعدايا والعقليه المغربيه شنو عندنا بنادم ملي تيكون طبيب ما تيحاولش يدير شي ستاجات باش يفورمي راسو، تيحاول يدير ستاجات غير باش ياخذ واحد السيرتيفيكا وصافي. دونك هذه عندنا غالبا تقول بنادم واش كتستاجي تيقول لك واش يقول لك تمشي غير مره في السيمانه، ولا تيقول لك تنمشي وترجع، وتيقول لك بحال هكا. بعدا هذه عندنا بروبليم عندنا في العقليه، ما كيمشيش بنادم باش يستاجي وباش يتعلم باش ياخذ واحد الفكره اون جينيرال على داك الشيء اللي كيدير. المهم بنادم حنا عندنا في لافاك، الا غندوي على لافاك دونك انا قريت في لافاك. دونك لافاك ما عندناش البراتيك مزيان، عندها التيوري مزيان ولكن البراتيك ما عندهاش نهائيا. داك لي تيب اللي كنديرو بحال ما كاينش نهائيا. دونك بنادم ضروري خص يدير شي ستاج على داك الشيء اللي تيقرا. دونك بنادم فين كيقرا الميكانيك ولا لينيرجي غونبلابل ولا اي حاجه تيقرا، خص يدير واحد ستاج اللي عليه ويكون ستاج براتيك بزاف، ماشي غير داك الشيء ديال الوراق والبيرو، باش يفري يفهم شنو هو داك الدومين. حيت خصوصا حنايا الناس ديال الفيزيك تنقراو التيوريك بزاف وبنادم ما كيستاجيش نهائيا، خصوصا الناس ديال لافاك. انا كندوي على الناس ديال لافاك. المهم بنادم من صافي سال ليسونس ديالو كيمشي يتقاد على ستاجات ولا ابخي الماستر كيمشي يدير ستاجات. هنايا من كيدخل للستاجات بنادم ما عندوش واحد التفكير. شنو هو؟ ما عندوش واحد التفكير هذاك الستاج يحولوا للخدمه. هذا ما عندناش نهائيا. بنادم كيدخل للستاجي في واحد الشركه علاش؟ باش ياخذ سيرتيفيكا صافي ويمشي يخرج يمشي بحاله ويقلب على خدمه اخرى. ما عندوش واحد الفكره بان منين يدخل يدير ستاج في واحد الشهر ولا شهرين ولا 6 شهور ولا عام ما كاينش مشكل يدخل. ما عندوش فكره بان هذاك الستاج يحولوا للخدمه. هذه ولكن هذا واحد بروبليم. واحد السؤال هو واش القرايه او لو ديبلوم اللي كتعطيك الجامعه، واش الا خديتيه ومشيتي دخلتي ان بوست ديال الخدمه نيشان غادي يعطيوك لو بوست وغادي يعطيوك لي ميسيون وتمشي تخدم، واش انت كتشوف بان ليتوديون ملي كيتخرج كيكون واجد باش يأدي هاد لا ميسيون هادي؟ بالنسبه للدراري لافاك ما تيكونوش واجدين 100% و50% ما تيكونوش واجدين. علاش؟ حيت انايا شخصيا منين تنبغي بنادم زعمايا منين يبغي يخدم في شي بوست ولا شي حاجه خصي ضروري غيسولوا هذا السؤال هذا. الناس ديال تما غيسولوه شنو كتعرف دير، ولا البنادم اي اتيديون خص يسول راسو شنو كيعرف يدير. مشى لشي بوست اشنو غنعرف ندير باش غنفيد ديك الشركه. اما داك التيوريك بزاف اللي كيقراو ولا اللي تنقراو في لافاك، منين تدخل الشركه باش تخدم حاجه كتلقى شي 70 ولا 80% ما فايدك بوالو. منين كتدخل للسطاج باش تخدم باش تستاجي ولا باش تخدم كتلقى واحد القرايه اخرى عاوتاني. خصك تدخل تخدم وتقرا على ديك القرايه اللي انت كتخدم عليها. من غير كاينين شي وحدين واغلبيه منين تيخدموا ما تيقراوش كاع نهائيا على ديك القرايه. صافي تيكون عندهم واحد الروتين يومي شنو هو يمشي يخدم ويرجع يمشي يخدم ويرجع. ما كيديفلوبيش راسو يعني من في لو كوتي سافوار فير، ما كيديفلوبيش راسو، ما كيزيدش يتفورما. واخا سؤال اخر، اون اوتر كيستيون قريبه لهذا الشيء اللي كندويو عليه دابا نيت. الناس اللي مثلا تخرج خدا الدبلوم ديالو، واش يصلح ليه انه ديريكتومون يمشي يدير الشركه ديالو اونتربريز ديالو ويدير ان بروجي ديالو ويخدم عليه؟ واش بوسيبل هذه القضيه؟ واش تصدق؟ هاد القضيه انا زعما تنظن ما غتصدقش نهائيا. علاش؟ حيت بنادم الا بغى يدير الشركه ديالو خصوصا الا كان هو باغي يدير شركه، زعما ماشي شي واحد اخر اللي غيخدم معاه ولا شي حاجه. الا كان بغى يدير شركه تنقول على الاقل خصو 10 سنين ديال ليكسبيريونس. خصو يبقى يخدم على راسو
اي كوتي بحال مثلا دوزنا على السولير، كان باغي يدير واحد الشركه ديال السولير، راه خص يقرا على السولير، خص يقرا بزاف على السولير، خص يكون هو ناضي، يكون زعما زوين كوتي كوميرسيال، كوتي تكنيك، كوتي اي كوتي عاوتاني كوتي اي، المهم اي حاجه خص يكون ناضي فيها، باش داكشي باش الناس اللي غيخدموا عنده يكون هو فاهم داكشي، يكون فاهم كلشي زعما. المهم الاغلبيه خص يكون فاهم فيها. وتنظن انا تنقول بعد 10 سنين المينيموم بعدا هي باش بنادم يدير الشركه ديالو. علاش؟ باش البورسونتاج ديال ديك الشركه تنجح يكون كبير، حيت تنشوفوا دابا اغلبيه ديال الشركات راه تقريبا على ما سمعت اخر احصائيات اكثر من 90% الشركات كيتحلوا وكيتسدوا. علاش؟ حيت بنادم ما كيدرسهمش مزيان وما عارفش اصلا علاش كيدور ديك الشركه. كتلقى بنادم تيشوف السولير واقيلا فيه فلوس ولا ما فيهش الفلوس، صافي غيدير الشركه ديال السولير. حيت علاش؟ حيت عاجبو الحال، ولا يشوف لي بانو محركين ولا شي حاجه بحال هكا. واحد اون ديرنيير كيسيون باش ما نطولوش عليك ونخليوك ترجع لا ما واقيلا كتفرج شي ماتش يمكن ياك. لا الماتش تاع كبيره. اون ديرنيير كيسيون نسولوك عليها ونطلقوا سراحك. اشنو هما لي ماشي ما نقولوش لي كومبيتونس مفروغ منهم انهم خصهم الواحد يديفلوبيهم في راسو باش يكمل في واحد الخدمه ولا واحد لو بوست. ضروري. ولكن الكاركتير ديال شنو هما الكاركتير ديال واحد لومبلويي في واحد لا سوسيتي، شنو هما الصفات اللي خصهم يكونوا فيه، يعني ديجا نفسيا وعمليا وفي المعامله وفي الكوميونيكاسيون، باش يقدر يستمر في واحد البوست، باش ما تخلقولوش مشاكل، باش يدير بلاصتو في هذيك لونتربريز، باش يقدر يكمل معاهم. شنو كيبان لك شنو هما لي كونديسيون اللي خصهم يتوفروا في لومبلويي في العامل باش يقدر يكمل في واحد الخدمه ويمشي فيها بعيد؟ انا تنظن بعدا داكشي اللي خص يكون عنده بنادم، خص يكون عنده اول حاجه الثقه. خص يكسب ديك الثقه ديال الديريكتور، يكسب الثقه ديال الناس ديالو. خص يكون ثقه بمعنى الكلمه باش يثيقوا فيه، هذه اول حاجه. ثاني حاجه خص يكون شنو كيفاش غنفسرها، خص يكون مع الناس اللي خدامين معاه هدايا، خص يكون كويس معاهم، تينشط معاهم، خص يكون بخير معاهم. الا كان مع شي واحد ما نعرفش ولا شي حاجه عادي، داك الشيء ما كاينش المشكل، حيت تنظن كيف كريم. المهم ضروري الفقه الفكري هذه ضروري نقبلها مره. المهم في هذا الكوتي ديك انا كنزبلها بعدا الفكري ضروري. ماشي مشكل. شكرا. وخصوصا ديفلوبيرات سورتو خصو يخدم انه لي كومبيتونس ديالو يعني يكونوا كيديفلوباو مع الوقت، كيقرا، كيدير دي فورماسيون، كيتعلم حوايج جداد. انا ديما كنقول هذه المساله، هذه الانسان اللي كيعتبر راسو معلم او لا ان سارتان مومون يولي يعتبر راسو بانه صافي ولا معلم كيميتريزي ذاك الدومين، هذاك خرج على راسو، ما عمره ما غادي يزيد يتقدم. ديما خصك تكون داير في بالك بانك راك كتعلم من الناس الاخرين اللي فايتينك في الاكسبيريونس وفايتينك في لو سافوار. هذه القضيه ديال لي كومبيتونس هو يقارن راسو براسو. بحال مثلا هذا الشهر هذا كان عنده مع هاد الحوايج هادو، دونك الشهر الجاي خص يكون زايد، خص يزيد في دوك الحوايج، اما يزيد فيهم اما يتعلم حاجه اخرى. ديما كل شهر خص يبقى يقارن داك الشهر اللي قبل منه. اكزاكتومون. دونك باش ما نطولوش على لي بارتيسيبون بزاف، غادي نعطيو الكلمه الختاميه للسي جمعه. Donc, parce que nous avons terminé la partie formation sur le système pompage solaire, de pompage solaire, le jeudi, Inch'Allah, les installations raccordées au réseau. نعطيو للسي بوجمعة يقول واحد الكلمة ختامية et on vous remercie pour votre attention. شكرا سي عمر. كاع لي بارتيسيبون ديال لا فورماسيون. بالنسبه للسيجي انا كنقول لهم شوفوا ما يكونش الهم ديالكم في لو بي اف او انكم فقط تديروا الرابور وتمشيو تديروا لا سوتونس. اتونسيون خاص يكون فهمتي الهم ديالكم انكم تاخذوا ليكسبيريونس في البي فهمتي في البي اف او ديالكم، وحاولوا تكونوا باغماتيين بهذا المعنى هذا، تاخذوا لو ماكسيموم في لو ستاج.
ثاني حاجه فهمتي اتونسيون فهمتي انكم فهمتي تحبسوا في القرايه، لان فهمتي الا وقفتي في القرايه دونك راه عارف بان فهمتي النيفو ديالك محدود غادي كيتراجع. حاول انكم تستمروا انكم تقراو على الدومين ديال ليزينيرجي رونوفلابل اللي مشى في الكوتي ديال السولير تيرميك يمشي فهمتي يتعمق في التيرميك، اللي مشى في البارتي ديال الفوتوفولتايك يتعمق في الفوتوفولتايك. سي كوم سا كتاخذوا واحد ليكسبيرتيز اللي هي مزيانه وخدموا معقولين ان شاء الله. فهمتي راه الحياه ديال ملي كتكون طالب راه غير افواغ افيك فهمتي ملي كتكون خدام. ليسبري ديالك فهمتي كيتبدل، فهمتي لي غولاسيون ديالك كيتبدلوا، بزاف ديال الحوايج كيوقعوا في واحد الشونجمون فهمتي غاديكال بهذا المعنى غير كيوقع في الحياه ديالك. دونك هذاك الشونجمون هذا خاصو ياثر عليك، بالعكس خاصو يكون بوزيتيف. ثالث حاجه باش ما تكونوش فهمتي حتى نتوما من الناس اللي كيتشائموا بحال فهمتي كتخرج الزنقه كتلقى كلشي كيسبكي عاير. راه خاصك تعرف اون فوا كتفيق مع الصباح بكري كتحل عينيك كتعرف بان راك انت عندك من 8 ديال الصباح حتى 6 ديال العشيه كتحاول تحلوا ماكسيموم ديال المشاكل. دونك انت الا تلاقيتي مع شي بروبليم في النهار دونك خاصك تعرف بانك انت اصلا جاي باش تحل داك لي بروبليماتيك، ماشي غادي تلقى البروبليماتيك في الاخر تقول لا حكاوه فهمتي راه شابع مشاكل راه اصلا الحياه دارت غير باش تعيش المشاكل باش تحلهم. دونك اون فوا كتفيق مع الصباح دونك باش حتى ليسبري ديالك يكون هاني فهمتي كتحاول دوز فهمتي واحد الحياه ديالك وانت فهمتي كالم ومستقر، ماشي انت فهمتي على المشكل الاول كتراجع. الا باغي دير لونتربريز ديالك خاصك تعرف بانك دخلتي نتايا باش فهمتي يعني تدير واحد التحدي كله عامر التحديات ومشاكل ديالو الستريس ديالو. دونك انت خاصك تكون مدخل في دماغك بان راك غادي تلاقى بهاد لي بروبليم. الا خدمتي في الشركه مع شي فهمتي مع شي واحد خاصك تعرف بان راه ستريس ديال الخدمه وفهمتي وديالنا خاصك تتبع هذا وتتبع هذا فهمتي. هذا راه شي حاجه عاديه جدا. سي كوم سا كتلقى فهمتي كتلقى راسك انك كدير واحد الخدمه وانت باغيها وكتحاول ديفلوبي وفهمتي وكتحاول انك تاخذ واحد ليكسبيريونس اللي هي مزيانه. ماشي انت كتدخل لونتربريز ولا كدير البروجي ديالك يلا كضرب فيه واحد عام عامين كتلقى راسك صافي باتري فيبل، كتولي انت كتقلب غير انت كتفكر في الانتريج وتفكر لا حكا صافي خاصني نتقاعد انت كيلا ضربت واحد عام ولا عامين باقي كاع ما بديتي صافي كتولي انت بحال اللي ضارب 20 عام ولا 30 عام في الحرفه كتقلب على الغوتريت. نو خاص فهمتي ليسبري ديالك يكون فهمتي يكون اوبن، خاص تكون عارف بان راك انت راك في واحد البلاد اللي هي فهمتي عادي جدا فهمتي تلقى المشاكل مع الناس، تلقى المشاكل مع لي زونتربريز، تلقى مع لي انستالاتور مع لي كليون فينال. خاص يكون عندك فهمتي غير ليسبري انك كيفاش تجيري هاد لي بروبليماتيك كلهم فهمتي. وما تحاولش انك تطمع هاد الناس فهمتي راه ما يمكنش تقارن فهمتي. وهذا بليبار ديال الناس مالوغوزمون فهمتي مالوغوزمون فاش كيوقعوا انه كيحاول يلاه كيدخل للضوء كيبدا يقارن راسو مع واحد اللي هو مدوز 10 ولا 20 راه ما يمكنش. راه واحد اللي مدوز 10 سنين ولا 20 عام في الدومين بيان سور غادي تبان فهمتي ليكسبيريونس او نيفو ديال فهمتي لافي ديالو راه سي نورمال. ماشي انت يلاه بادي كيبان لك واحد فهمتي راه خدام في الدومين ديال لي سينيرجي رونوفلابل راه دار لاباس فهمتي كتحاول انك تنقز انت دوك المراحل كامل فهمتي باش تولي فهمتي باش تولي بحالو واخا بالطرق غير مشروعه. ماشي عيب انك فهمتي انك تحاول انك ديفلوبي راسك انك فهمتي تبدل لافي ديالك فهمتي، ولكن راه العيب هو انك تبغي تنقز في ديك المراحل كلهم واخا بطرق غير اخلاقيه باش توصل لذاك البان اللي واصل له فهمتي واحد اللي هو فايتك في الدومين وضارب تماره فهمتي وضارب تماره عاد باش توصلها. خدموا فهمتي بالعقل، خدموا فهمتي بالمعقول وان شاء الله غادي توصلوا. وفهمتي الا كان فهمتي دي كيسيون فهمتي راه الكونتاكت ديالي راه خليه لكم السي عمر فيه مرحبا باي واحد فهمتي. انا راه في كازا دونك اي واحد كان عنده شي حاجه في كازا فهمتي ولا شي كونسلطاسيون افيك بليزير شي معلومه بغيت تاكد منها قدر المستطاع الا كنا عرفنا راه غنبارطاجيو معكم، ما كناش عارفين راه غادي نحاولوا اننا فهمتي نسولوا الناس اللي كيعرفوها فهمتي ابخي راه نبارطاجيوها معكم. اي بون شونس ان شاء الله اللي كيقرا الله يسهل عليه فهمتي اللي مانتيغري في الخدمه حتى هو فهمتي الله يسهل عليه انه فهمتي شكرا سي بوجمع هو لو ديريكتور ديال لا سوسيتي سبيشال وورد انفست اس دبليو اي كاينه في كازابلانكا سي اون سوسيتي ديال الانرجي سولير.
راه كنخليو لو كونتاكت ديالو شحال من مره في لاباج ديالنا ديال هيليونتا. كما قلنا سي ان بون كونيسور في الدومين ديال السولير، عنده دي كيستيون ولا شي حاجه ولا بغا اون كونسلطاسيون، دونك راه يمكن له يتواصل معاه. Donc, je vous remercie pour votre attention et je vous donne rendez-vous jeudi, Inch'Allah. Je vous souhaite mon. Merci. Merci.